الموت لا والد يبقي ولا ولده، الموت لا والد يبقي ولا ولده، هذا السبيل إلى أن لا ترى أحدا، هذا النبي ولم يخلد لأمته، لو خلد الله خلقا قبله خلده، باكر يسألونك وتتحاكم وين قضيت العمر يا ابن هذا. أريدك تحاول بهاي الأبيات مولاي حبيب قلبي، بهاي الأبيات ابكي على كيفك، ابكي على كيفك، وراك نعي وراك مصايب ابكي براحتك، بس أريدك تسمع حتى الكلمة توجع القلب، ابكي من ذنوبك. باكر يسألونك وتتحاكم وين قضيت العمر يا ابن هذا، يا ابن آدم التفت واسمع الصوت، لا تغرك ولد واموال وبيوت، ايش قد تريد تعيش تاليها تموت، يا ابن آدم التفت واسمع الصوت، لا تغرك ولد واموال وبيوت، ايش ما تريد تعيش تاليها تموت، وتدري ملك الموت ما يتفاهم، وتدري ملك الموت ما يتفاهم، باكر يسألونك وتتحاكم وين قضيت العمر يا ابنها، العمر يمشي وهاي ساعات تنوب، وانت يوميا بأمل باكر تتوب، العمر يمشي وهاي ساعات تنوب، وانت يوميا ترى باكر أتوب، شنه رايك تحط لذنوبك ذنوب، شنه رايك تحط لذنوبك ذنوب، ورايد حمولك بعد تتراكم، ورايد حمولك بعد تتراكم، باكر يسألونك وتتحاكم وين قضيت العمر يا ابنها، الموت ما تعلم بيا ساعة يجيك، وحصتك تخلص بعد وشلون بيك، للقبر هاي للقبر، الموت ما تعلم بيا ساعة يجيك، وحصتك تخلص بعد وشلون بيك، يصير قبرك بيتك وينسد عليك، يصير قبرك بيتك وينسد عليك، يا ظلمته من تتلايم، يا ظلمته من تتلايم، باكر يسألونك وتتحاكم وين قضيت العمر يا ابنا. هاي القصيدة كتبت أنا المستهل مالها وأرسلتها برسالة إلى الشيخ وسام الشويلي من الرفاعي، هو كتب باقي القصيدة جزاه الله خير الجزاء. القبر بيت الدود وبوحشته يضيج، لا ولد وياك لا خلا صديق، يلا هاي شيحلها، هاي والله شيحلها.
القبر بيت الدود وبوحشته يضيج، لا ولد وياك لا خلا صديق. يبقى لك بس عمل هو الرفيق، يبقى لك بس العمل هو رفيج، وإذا بيدك للقيامة ملازم، وإذا بيدك للقيامة ملازم. باكر يسألونك وتتحاكم وين قضيت العمر. أريدك هنا تتأمل بالكلمات. تنسأل عن 4 بيوم الحساب، تنسأل عن 4 بيوم الحساب، وانت يا ابن آدم مش عندك من جواب. بالحشر وقفتك يا مرب الأرباب صعبة وانت وياها ما تتوالى. باكر يسألونك وتتحاكم وين قضيت العمر. عن شبابك تنسأل أول سؤال، وين قضيته وين وديته شبابنا. دير بالكم، أنا هاي كلمة أمانة أريد أقول لك إياها. ترى الحسين يحبك، الحسين يحبك، دير بالك علي لا تخسره. عن شبابك تنسأل أول سؤال، بما نبليته يا ابن آدم تعال. كنت تمشي بطاعة الله وبالحلال، لو كنت تاخذ أعراض العالم. لخادم الحسين الشيخ وسام الشويلي من الرفاعي. عن شبابك تنسأل أول سؤال، بما نبليته يا ابن آدم تعال. كنت تمشي بطاعة الله وبالحلال، لو كنت تاخذ أعراض العالم. باكر يسألونك وتتحاكم وين قضيت العمر. والسؤال الثاني عن مالك منين، والسؤال الثاني عن فلوسك منين. بيا وسيلة مجمعة وديت وين. قاسمت بالمال رب العالمين، لو كنت ويا ابليس تتقاسم. والسؤال الثاني عن مالك منين. بيا وسيلة مجمعة وديته وين. قاسمت بالمال رب العالمين، لو ابليس وياك كنت تتقاس. باكر يسألونك وتتحاكم وين وديت العمر، وين قضيت العمر. أنين يراد لها أنين من الذنوب. لو ان مالك من جمع من الحرام، لو ان مالك من جمع من الحرام. اقرأ يا ابن آدم على الرحمة. لو ان مالك من جمع من الحرام، اقرأ يا ابن آدم على الرحمة السلام. الله ما يرحم الكل قلبه ظلام. قلوبنا وسخة ترى، قلوب قاسية. الله ما يرحم الكل قلبه ظلام. الله يرحم ناسنا تتراحم، الله يرحم ناسنا تتراحم. باكر يسألونك وتتحاكم وين قضيت العمر يا ابنه. ولو حلال المال، إذا فلوسك حلال، ولو حلال المال يا المالك كثير، هم علي تنساه
سؤال وقبالك يصير، لا يتيم انطيت منه ولا فقير، ولا فعل الخير مالك ساهر، باكر يسألونك وتتحاكم وين قضيت العمر. يا ابن آدم ثالث الأسئلة يكون بمن فنيت العمر وانقضى شلون، على الظالم جنت للمظلوم عون، لو ويا الظالم جنت تتسالم، باكر يسألونك وتتحاكم وين قضيت العمر يا ابنا. والسؤال الرابع قطع النياط، والسؤال الرابع قطع النياط، ويا أهل البيت عندك ارتباط، ويا أهل البيت عندك ارتباط، لو قلت ما عندي تهوى من الصراط، وراسك يظل بالصخر يترادم، باكر يسألونك وتتحاكم وين قضيت العمر يا ابن آدم. ولو كنت صك الولايتهم تحوز، على الصراط وشد تماما تجوز، ما تطب للنار بالجنة تفوز، حيث يشفع لك نبينا الخاتم، باكر يسألونك وتتحاكم وين قضيت العمر يا ابنا. وأنا أقدم لك نصيحة وأرد أقول، وأنا أقدم لك نصيحة وارد أقول، كونك تريد النجا بساعة الهول، على مصاب حسين واسي البتول. وأنا أقدم لك نصيحة وارد أقول، كونك تريد النجا بساعة الهول، على مصاب حسين واسي البتول، ودوم خلك حاضر بهالماتم، ودوم خلك حاضر بهالماتم، يلي تناشدني عليه من تهمل العين. المونتاج فارس الزيادي.